Préparation تاعنا تاع قبل la compétition ان شاء الله، parce que la compétition تبدا ل 26. كانت bien الحمد لله، les conditions ملاح، les terrains ملاح، les filets ملاح، les volants ملاح، تما كلش راهو في المستوى. هل تطمح للذهاب بعيدا في هذه الدورة وتحصل بريطانيا تحقيق الأهداف المنشودة لديكم في هذه الدورة؟ L'objectif ان شاء الله تاعنا c'est la médaille d'or، وان شاء الله نكونوا في احسن les conditions تاعنا باش نجيبوا الميداليه الذهبيه. آخر كلمة للجمهور الجزائري المتابع لهذه الدورة هنا في نشكر كاع الجمهور تاع الجزائر، ونشكر بزاف تاع وهران، و surtout الجمهور تاع الحراش بلاد حومتي، وكاع يتبعوا فينا، وان شاء الله نجيبوا لكم ميداليه ذهبيه. Bon, on est bien arrivé لوهران. نبداو la compétition dans un jour، يبداو le double homme. انا نلعب ال simple homme مع عادل حماق. في ال double homme ان شاء الله médaille d'or، ils sont favoris. حنا في ال simple homme c'est un peu plus compliqué, mais le but quand même ça serait de faire un podium ان شاء الله. و ça fait toujours plaisir de jouer à domicile في الجزائر. On attend beaucoup de soutien, إن شاء الله, pour aller chercher le meilleur résultat possible, إن شاء الله. On compte énormément فوق الشعب الجزائري. تبعونا au maximum, عطونا un maximum de soutien. و ça fait toujours plaisir de jouer هنا في البلاد. La dernière fois que لعبنا في الجزائر, ça s'est super bien passé, trois médailles d'or. إن شاء الله هذه المرة on va réitérer l'exploit، دعونا بالخير و encouragez ونا au maximum إن شاء الله. برواز جمال، médecin coordinateur de la polyclinique واد تليلات. في الظرف الحالي احنا قمنا بتجهيزات وتجهيز من الناحيه الصحيه. وفرنا فريق طبي متكون من زوج اطباء، أربعة من الطاقم الشبه الطبي، ورانا حاليا قمنا بتجهيز عيادتين، عيادة قريبة من les vestiaires تاع les athlètes وعيادة قريبة من ال public. ومع ال commission antidopage وفرنا فيها، مع المسؤولين وفرنا فيها كاع الشيء يستحق الطاقم المشارك معنا هنا.